السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. القصيدة مهداة إلى كل من اسمه سعيد. يا سعيد الشعفة يا القوة غيم ذاك المزندة أن الرعد فيها والكوس غطى وعروس الحمام شرواس وعدي الليل داجيها وعصار مسكة عطلة مسندم والمنخفض شاياهين التاليها عسى هي اسقي شام واكتم وسح السلام واللي حواليها وقفص عليها ويا اسبوع يتم والحيل التزهي به مراعيها وحيبي عليها يا الرعد ينهم ويشرب نخلها يا من سواقيها والحجال تبقى علي وتسلم وتشرب نهار ماين ما يصافيها وعلى المحفة خيرها يعم واسمي مع البوارق يزاغيها وعلى الحليفة الشرق يختم وتقريسي وحويا وقابل واديها تحياتي أخوكم سليمان الخنبشي.